وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وكفى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشاء عطلت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وإذا السماء نشرت وإذا السماء كشطت
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشاء عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله، بارك الله، حياك الله. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما
صدق